كيفكم يا أطفال؟ أنا شرطي الأطفال. بدي أكبش اليوم، مهمتي بدي أكبش المشاغب عامل يخرب كل شي. Let's go. شو هذا؟ ليش شوكولاتة؟ شو هدول كانوا الأغراض؟ يا الله، مين عمل هيك؟ في مشاغب وأنا لازم أكبشه وأحطه بالسجن. تعالي هون، شفتك. لازم تجاوبيني الصراحة، وين كنتي الساعة 3؟ كنت عم بدرس عند رفيقتي. Wow. أصلا شو هاد شوكولاتات؟ هذا ماسك بيخلي البشرة ناعمة. وافي. تعالي وبتعطفي وبتودعيني، ما بتعيدي. خلص يا ماما، بشتغل لمدة ساعة. أنا مش حال، بس خدت المهمة، بس هي اسمها حتستشم ما رح تهدى. هيك انتظرونا بالحلقات الجاية. Bye.